يو قبل ما تسالي 2023 ما كاين باس نرجعوا اللور ونتفكروا كاع داكشي اللي داز فيها. اول حاجة غنبداو بها هي الماتش ديال المغرب والبرازيل. تتخيل معايا صاحبي ربحنا البرازيل؟ ولا صاحبي، في داك الماتش راه حنا اللي ولينا برازيل. فرصة فرصه وبوفال يحيى عطية رفع كره، فرصة فرصة هدف، فرصة هدف، هدف ثاني لفائدة المنتخب الوطني المغربي. وبطبيعة الحال ضروري ما نتفكروا احسن فيديو داز في 2023 تاع البيبه. كيفاش البيبه صاحبي؟ هذيك صاحبي ديك الطويلة تاع الميكا المعوجه. وانا جاب لي كاس فيه بيبه. سميتها؟ بيبه. البيبه. اه. زيد شنو قال بيبه؟ بيبه كتمص منها. كتساهل عليك المأمورية. المويكة. المويكة هذيك اللي طالعه وعوجه. قال لي اسمح لي بغا نسولك. زيد. قلت لي قول. قال لي فاش خدام؟ اش قلتي لي انت بوجمعه؟ قلت لي فاش خدام؟ ما خدام والو. قال لي وين هاد الكاس اللي شديتيها ديال الهاي؟ ديال اش؟ ديال الناس الهاي. وهاد الهاي اش بغات تكون؟ هي كتكون bourgeois. شنو هي؟ كيشدوه ال bourgeois. وهاد bourgeois هي اش بغات تكون؟ اموال باهظه. اموال باهظه هي اش بغات تكون؟ اموال تترعرع. تترعرع. اييه. زيد. ودابا ندوزو للعزاوي سراق الضو، داك خونا في الله مول القريديس. السلام عليكم. اجي شوفوا هاد سراق الضو اللي هو على شكل حلوة، وهاد السبرديله جوردن حتى هي اللي حلوة، كلشي عنده هو بالحلوه، ولكن تيبان بحال الاصلي. شو هادي تا هو هاد الجبنة حتى هي حلوة، ولكن تتبان جبنه تتبانش حلوة. لا لا، عنده هادشي هربان الصراحة القريديس. زيد. ودابا ندوزو للارتفاع تاع الاسعار. لا لا صاحبي لا، ماشي هكا خصنا نقولوا ليها. وكيفاش غادي نقولوا ليها؟ المواطنون يستغيثون من ارتفاع الأسعار والتي أفرغت جيوبهم وجعلتهم يجلسون على الضص. والآن ننتقل إلى زميل عسو من قلب الحدث. مرحبا زميلي، أسعار ساخنة بالمغرب تلهب الجيوب، حيث أصبح الأغنياء فقط من يأكلون وينتقلون، أما نحن فلنا الله. كان معكم عسو في قلب الحدث من قناة المقنعين. زيد. ندوزو لحبيبة الجماهير دياموندا. تاش من دياموندا صاحبي؟ شو كتجيرة دير بحال ديك اللي كاينه بحال زوقه. علاش؟ حيت الا قلت لك علاش عقلك هذا يقدر يشك باللي راه غنجيب لك زنتي واحد. 1 تيرابايت. كيفاش no؟ ما عندنا ما نقولوا عليهم، واش ندويو على الزواج ولا الطلاق، المهم دوز. الأصل طالما يعني طالما قول السؤال تاني. زيد. ال combat ما بين الياس المالكي والبرقاجي. صافي اليوم صافي هاني هاني يا ابو حيد الفيديو. زيد. وما نساوش اخيب حدث وقع هذا العام اللي هو زلزال الحوز. المهم الدراري الله يرحم كاع اللي ماتوا فيه. والحاجة اللي اكتشفناها في هذا الزلزال هو التضامن الكبير ديال المغاربة مع بعضياتهم. ما كاينش منين تقدى والو. سي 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 سي. واو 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 واو. ما شاء الله. شو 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 تبارك الله، شو الخير شو الخير شو الخير شو الخير شو الخير شو الخير، ما شاء الله. ما يمكنش هادشي. زيد. سناء عكرود فقدت السيطرة ديالها في واحد الفيديو. شكون هي الصاد؟ هذيك الرمانه اللي كاينه في الفيلم تاع رمان وبرطان. بخير، انا متزوجة وارغب برجل اخر، شفتو وعجبني وبديت نفكر فيه وتنتخيلو، ولا هو البطل ديال الاحلام ديالي، ولا هو بطل الاستهامات ديالي. تدارت دراسات تثبتت باللي 70% من المزوجات يعجبن سرا برجل اخر ويرغبن به. plan هذا الساط اللي قالت هاد خوتنا، واش بصح نيت كاين هادشي ولا كيفاش؟ ما عرفتش الصاد، هادشي عنده هربان. لا لا، عنده هادشي هربان الصراحة القريديس. زيد. عام تاع الاضرابات اللي دايرين الاساتذة، وبطبيعة الحال التلاميذ اللي ما تيقراوش وطايعين. كان هذا تعليق مصطفى بيتاس الناطق الرسمي باسم الحكومة حول استمرار إضرابات الأساتذة خلال الندوة الصحفية. زيد. هباط حط واحد ال commentaire فيه ساعتين. ماشي commentaire اصاحبي، هذاك سميتو documentaire. المهم هذاك. زيد. زياش ولا كيشوت اي coup franc جات قدامه. وقم علينا واحد اختنا في الله سميتها فاتي جمالي. تلاقيت مع اكبر متكبر تلاقيته في حياتي، كان معايا صحاباتي ماشي مغربيات و il était à côté، donc قلت ليه يلا، قلت ليه hi، كيخنزر، mais vraiment سيد il est pas normal. جا عند واحد المغربي قمعو. دابا داخله l'hôtel، شفتو حدا الباب، قلت ليه راه it's not nice، ويقول لي fuck you. زعما c'est incroyable. شكون هو ال footballeur زياش؟ هاد ختنا ما فراسهاش بلي زياش كيعرف غامو. زيد. سيلي بيني بيتي خطه. اش كتقول اصاحبي؟ على ما فراسكش. اش؟ اطوطو سالوا لي الكلمات بالعربية ويدوز لينا الصبليونيه ويخرج لنا اغنية جديده. دابا انا خطا. اش من صبليونيه هادي اصاحبي؟ راه لغة الناميك هادي. زيد. بنادم فربل في التيك توك الصاد، ها اللي راد راسو سماكه، ها وحده كتقول لك بلي راه هي مقلاه ولا ما عرفت بيضه. انا مقلات، انا مقلات، انا مقلات، انا مقلات. وبزاف وحدين اخرين. انا البرمة والكسكاس، انا البرمة والكسكاس. انا مهراس، انا مهراس، انا مهراس، انا مهراس، انا مهراس. زيد. من غير هاد الحماق اللي في تيك توك، بنادم هرب ليه حتى في يوتيوب ومخرجين واحد الاغنية ما عرفتش بين نقول لكم عليها. طالعة شحال من حبة وبالعة، وحركي داك الطرف، حركي حركي داك الطرف، وحركي داك الطرف، حركي حركي داك الطرف. انا بغيت غير نعرف هاد شامشون كي داروا تقنعوه يمثل معاهم. زيد. اللعبة اللي كان كيتسناها العالم كامل، GTA، خرجت ال trailer تاعها، وبطبيعة الحال راه كاملين غادي نختموها غا في يوتيوب. زيد. وفي الراب راه نايضه كلاشات ما بين بوزو ودولي بران. ماشي box office، هنا غنبقاو غنبوكسو فيك براندو لي بوكسو كيك جيب شي راب تنصوبو الكيك. طولي مبيفي مع البيوضات كوارطي اللي نفريد غنجاوب باش غنجاوب، لا كان دولي بران راب غير الله يصاوب. زيد. رئيس نادي الوداد سعيد النصري، بالإضافة إلى عبد النبي بعيوي رئيس مجلس جهة الشرق، بالإضافة إلى شخصيات أخرى على رأسهم سعيد النصري، السجل المحلي بعين السبع. تورق ليا عندنا في المغرب داكشي تاع بابلو اسكوبار. هادشي اللي عقلنا عليه، الا كانت شي حاجة نسيناها كتبوها لنا في كومونتيرات. وهنا غيسالي الفيديو الدراري وغتسالي مع 2023. نشوفكم في فيديو جديد في عام جديد. تهلاو.